التطرف وإثارة العاطفة الدينية. يركز التطرف في شبهاته على إثارة العاطفة الدينية، مستهدفاً في ذلك الفئات الأقل وعياً، حيث لا يحركها سوى حداثة سنها ومجازفات عاطفتها المجردة، فيما تعتبر تلك الفئات الأكثر تشرباً وتمريراً للشبهات بوصفها الأقل حظاً في علوم الشريعة وفقه مقاصدها وموازناتها. أكثر أدوات الاستقطاب لدى التطرف والإرهاب التأثير على العاطفة الدينية المجردة عن الوعي العلمي والفكري، حتى بلغ منطقهم المجيز لكل وسيلة توصل للغاية تلفيق الوقائع وفبركة المقاطع، مصحوبة بخطب الإثارة وأهازيج الحماسة، وهو ما يضاعف مهام ذوي المسؤولية في التوعية والتحصين. تنصب المهمة الرئيسة في محاربة الفكر المتطرف على تفنيد شبهاته ومزاعمه، مع تعزيز وعي العاطفة الدينية، منعاً لاختراقها من قبل مناورات ذلك الفكر. وهنا تكمن الرسالة الحقيقية التي يتعين أن تطلع بها كافة المؤسسات والمنصات العامة والخاصة المعنية بمواجهة الفكر المتطرف. من أهم أسباب الضلال الفكري والمنهجي سرعة الاندفاع خلف مثير العاطفة الدينية في سياق غياب القدر الكافي من العلم والحكمة والروية، وكثيرا ما نتج عن مزالق العاطفة المجردة مآلات خطيرة ومفاسد عظيمة، وغالبا ما يكون مهيجها كاذبا أو مبالغا أو واهما أو مغرضا.